السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تلقاكم هاد لا فيديو بخير وعلى خير وتكونوا في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. ومبروك عليكم رمضان، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر ان شاء الله. المهم بنات، اليوم غادي نشارك معكم الفصاله ديال هاد الجليبه هادي ديال بنت صغيره كما كتشوفوا هنايا. راه ساليتها، درت ليها الراندا، زينتها وكل شيء، ولكن غادي نشارك معكم الطريقه ديال الفصاله كما كتشوفوا. فهنا انايا زينتها بهاد لي بروش هادو اللي خدمتهم بيدي بالجيلاتين وبالحجر. وبالنسبه للخدمه فاحنا درنا ليها خدمه رقيقه، درنا لها الكورميط ودرنا ليها الضريس ديال البراد صغيور. وهنا في الكول كما كتشوفوا تاني زينتها بهاد الحجيرات هادو. كما كتشوفوا البنات، كنتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه ديال الفصاله، وخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق وما تبخلوش عليا بالجيم ديالكم. كما كتشوفوا البنات هنايا راني بغيت نوريكم الخدمه ديال الراندا، حيت ما غنوريهاش لكم في الاخير. في الاخير غادا نوريكم غير الشكل ديال البياسه ملبوس. كما كتشوفوا هنايا الضريس كيفاش جا، درنا كلشي صغيور يعني باش تجي البياسه يعني ديال بنت صغيره. المهم الناس بالنسبه للطريقه ديال الفصاله، انا غناخذ الثوب. بالنسبه للثوب فانا غسلت الجلابه الاولى، يعني خرجت الجلابه الاولى ما صورتهاش معكم. دابا غادي نخرج الجلابه الصغيره ديال 5 سنوات. هنا البنات هاد الثوب اللي بقى ليا من الثوب، ولكن بطبيعه الحال راه كافي، يعني انا ما غاديش ندير شي حاجه اللي ناقصه. بالنسبه ل5 سنين فهذا كافيني. هانتوما البنات هنايا راه شايط الكميمات. عندي واحد الطريف غادي ندير به القب، هو هذا بقى ليا من الجزء الاول. المهم الا ما قدنيش هذا في القب غادي ندير هذاك الطرف. المهم البنات غناخذ الثوب بهذا الشكل هذا. غادي نجي هنا للحاشيه ديال الثوب. بالنسبه الا كان الثوب كامل فكيجي ساهل في الفصاله، اصلا كتجي الحاشيه للحاشيه. غير هو هاد الثوب هذا ما لقيتش الحاشيه للحاشيه، اضطريت انني نقص من الثوب قد هكا باش يجيني التطابق. ضروري تردوا البال بهذيك القضيه، حقاش شحال وحده كتخيط القفطان وكتجي هذيك الزواقه وسط الوسط ديال القفطان، كتجي بلاصه ملسه وبلاصه فيها الزواقه. فهمتوا؟ يعني خصها يجوا بجوج، خصهم اما يجوا الزواقات حدا بعضياتهم، اما يجوا تجي الخاويه حدا بعضياتها باش كيعطي المنظر ديال القفطان، كيعطي التماثل فيه. المهم هنا غادا نلقى الثوب ديالي بهذا الشكل هذا، يعني هاد الزوائد كلهم غنقطعهم. بقات القفطان بهذا الشكل هذا. بطبيعه الحال كما قلت لكم، الا كان عندكم الثوب مقاد فهو غيجيكم ساهل في الفصاله. هكذا البنات. هنا غادا نقطع هادشي اللي زايد، نقطع بهاد الطريقه هذه باش نيشان. نتوما غيكون من الاحسن انكم تخدموا، حتى انا كان عندي الثوب كامل ولكن حيت خدمت به 2 بياسات، داكشي علاش خرج ليا هاد الطرف داير هكذا. ولكن ماشي مشكل، ما غاديش يضيع، ضروري خصني نخرج 2 بياسات، 2 جليبات. صافي البنات، انا حيدت هنايا هاد الطرف هذا اللي زايد اولا اللي خاسر. المهم صافي دابا غادا ناخذ الثوب ديالي بهذا الشكل هذا، غندير الطريقه ديال الداخله في الخارجه هكذا البنات. غادا نبدا من هنايا. بالنسبه للطول فهو عندي انايا في البياسه خصني 92 سنتيم. خصني 92. عندي 92 هنايا. غادا نزيد نوفي العبار بطبيعه الحال. غادا ندير 99 سنتيم تقريبا ولا 98. غنديرها 98 غتجيني وافيه. صافي هنايا البنات غادي نبدا ناخذ المقاس ديالي. كنخلي واحد السنتيم ديال الخياطه
وكنبدا المقاسات ديالي. بالنسبه للكتف عندي 15 سنتيم، ها هي 15 سنتيم. بالنسبه للعنق غادي ندير 7 سنتيم ولا 6 سنتيم، المهم انا درت 7 هنايا. كنهبط هنا بزوج سنتيم، ها هي 2 سنتيم. ندير الكم 14 سنتيم، 14 حتى 15. الا كانت البنيه رقيقه ديروا غير 14، ولا كانت عامره شويه ديروا 15. هنا البنات ديما كنخليو هنايا السنتيم ديالنا، وغناخذ الربع اللي هو عندي فيه 17 سنتيم هكذا البنات. صافي وكندير التقويره ديال التركيز ديالي بهذا الشكل هذا، وكنلاقي الانقطاع ديالي هنا كنهبط بجوج سنتيم. كنتمنى يكون واضح البنات. هنا البنات في الجليل ديال البياسه غادا ندير بالنسبه ل5 سنوات باقا صغيره، غادا ندير ليها 34 سنتيم. 34 سنتيم راها كافيه البنات، راه كتجي كلوش. صافي البنات كنلاقي هنا البنات نسيت هنا انا هبط ب 8 سنتيم وندير الايفازي. هنا درت 17، هنا غندير 16. في الايفازي ديال البنات الصغار ما تدخلوش بزاف، حقاش كتكون عندهم الكريشه، يعني كيكونش عندهم الصدر تبان مزيره عليهم. صافي غادا نلاقي بهذا الشكل هذا. صافي البنات دابا غادا نقطع العنق، الكتف، التركيز، وهنا الايفازي ديالي. صافي كنهبطنا البياسه. ضروري البنات الصغار توفيو ليهم العبار باش يلبسوا فيها شويه هكا. صافي هذه هي الضوفه الاماميه، غادي ناخذها وغادي نمشي للجهه الثانيه ديال الثوب باش ناخذ الضوفه الثانيه، الضوفه ديال الخلف. ناخذ ضوفه واحده ديال الامام بهذا الشكل هذا، كنحطها معاكسه بهذه الطريقه هذه. كنقاد الثوب ديالي باش ما نضيعوش. نقاد الثوب يعني نفس الطريقه اللي غتخدموا بها نتوما، يعني راه اي طرف ممكن تخرجوا منه بياسه، غير ما يكونش صغير بزاف. انا تعمدت انني ما نخدمش معكم بالثوب الكبير باش حيت كان عندي الثوب كبير وخرجت بجوج بياسات، تعمدت انني نخدم معكم بهذا الثوب الصغير. يعني اغلبيه كيطيح في يدو بحال هكا ثواب صغارين وكيبغي يفصلهم هكذا البنات. هكذا كنخرج غير داك السنتيم هو اللي ما كناخذوش في العبار، غير السنتيم اللي خديت ديال الخياطه في الامام هكذا بهذا الشكل هذا. صافي البنات وكنقطع بهذه الطريقه هذه. كنقطع ثاني هنايا الفازي
بهذا الشكل هذا. صافي البنات، هذه هي الخلف ديال البياسه. دابا البنات غندوز الكميمات. هادشي اللي شاط ليا من التحت ديال البياسه، وهذا اللي قطعت من هذا الجنب هذا، يعني غنخرج به الكميمات بجوج. غنخرج الاول عاد باش نخرج الثاني. عندي في الكم 37 سنتيم، فوالا كي 37 عندي 37 غادي ندير 39 سنتيمات ديال الخياطه. هنا البنات غادي ندير 16 سنتيم، 16 سنتيم، وغادي ندخل ب 8 سنتيم. صافي غادي نلاقي هاد النقطه مع هاد النقطه، كندير المنتصف ديالها وكندير التقويره ديالي بهذا الشكل هذا. هاد الشوب ديالي كنهبط هنا في الفتحه ديال الكم، غادي ندير 12 سنتيم، 12 سنتيم كافيه. صافي بهذا الشكل هذا، وغادي نقطع ديما البنات. وفيو البنيات الصغار حقاش دغيا كيتزادوا دغيا كيكبروا، من الاحسن اننا نوفيو العبار. واخا بعض المرات اصلا الخطرات كيجيبوا ليا الكليانات ظروفها صغيورين، يعني حتى واخا تبغي تزيدي ما كتلقاي ما تزيدي. ديك الساعه كنضطر انني ندير حدو قدو. هنا البنات غناخذ لكم الثاني، ناخذ لكم الثاني بهذا الشكل هذا. الطريقه هذه صافي. غادي نقطع، دخلت فيه هذا شويه ماشي مشكل، اصلا انا موفيه العبار فيه. صافي البنات، هادو هما الكميمات نقاد لكم. هما البنات الكميمات. دابا بقى لي القبه البنات، انا ما نحتاجش كاع داك الطرف اللي وريتكم في الاول. ها هو خرج ليا طرف كما كتشوفوا، ما نحتاجش هذا اللي وريتكم في الاول، قلت لكم غناخذوه في الاول. صافي حتى انا احتاجيتوش حقاش شاط ليا هاد الطريف هكذا البنات. غادي ندير 25 ل 24. هنا عندي 25 على 30، غنزيد 2 سنتيم، ندير 30 البنات. 30 كافيه باش ما يجيش ثاني داك القبل بنيه صغيره كيجي كبير ثاني ما كيجيش زوين. غنطلع هنايا ب 8 سنتيم. نقاد هذا باش يكون واضح لكم، قادتو باش توضح لكم الرؤيه وتفهموا واش كندير. هانتوما البنات كما قلت لكم، درت من هنا 30 ومن هنايا 24، طلعت من هنا 8. هنا البنات غادي ندير 19 او 20 سنتيم. هنا البنات غادي ندير 8 سنتيم. صافي البنات كندير واحد التقويره هكذا، هاد البلاصه من هنا لهنا كندخل واحد الدخيله هكذا. صافي كنجيب هاد النقطه هذه لهنا. الا كان عندكم شي تساؤل على القب ولا هذا خدموا معكم بوحدو. اصلا القب راه ساهل، واخا كيبان صعيب راه ساهل البنات.
صافي البنات هذا هو القبيل ديالنا. دابا بقات لي غير الضوبات الاماميه ما هبطتش في العنق هنايا. اللي بقات هاد القب بالشكل هذا، وغادي نهبط ب6 سنتيم، نهبط غير ب6 سنتيم باش ما يجيش العنق كبير صافي. وكندير التقويره ديالي بهذا الشكل هذا. غادي نزيد واحد باش الجليبه ما تكونش كترجع للبنيه اللور. هاد الخطوه راه شاركتها معكم شحال من مره. هكذا البنات كندخل واحد كنهبط بواحد السنتيم تقريبا هنا في الكتيفات بهذا الشكل هذا، شي حتى نص سنتيم دخلوا شويه. المهم باش ما ترجعش الجلابه اللور. الجلابه ملي كتلبسها البنات ما كتبقاش ترجع ليها اللور صافي. هنا وكندخلوا هنايا الناس هادشي راه ما كيغير في العبار والو، حقاش داكشي اللي هبطتو هنا دخلتو هنايا، يعني ما كيغير. داكشي اللي نقصتو هنا تزاد هنا صافي. البنات المهم هنايا كما كتشوفوا هذه هي الطريقه ديال الفصاله. ومن بعد راني دفعتها لمولات الرانده. هذا اخواتي هو الشكل كيفاش جات اللبسه ديالنا من لبستها البنيه كما كتشوفون. المهم كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وخليوا لي جيم، واللي يلاه شافت القناه خلي اشتراك. وبسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باذن الله.